هوبا هوبا يلا حلو هذا. يا هاني انت جايب محمد تضحك عليه، اعطيه طابة زي البشر. برضه لازم تطلع الجمهور ويتفرج في الملعب. الزلمة دخل شو علينا؟ انت فهمت شو مشكلة ما بيلعبوش مع بعض بالمرة. اسالك سؤال، في الفترة الماضية ما جربتوش تلعبوا مع بعض لعبة؟ لا لا. وين جورج؟ اللي جبناها، اللعبة الوحيدة اللي لعبناها، اللعبة الوحيدة اللي لعبناها نص المغامرة غلط. المغامرة غلط. المغامرة غلط. هذاك بركة عنده عرس وهذاك بركة عنده سهرة، المغامرة غلط. طيب شو نسوي؟ كل حلو ابو جبار، حلوة حلوة، عايش معك طبوط. ايوه حلو. انا بدي شوية الشوط الاول نص، الشوط يلا يعقوب الرصاصة. هو يعقوب الرصاصة زي ما انت. لا يعقوب الرصاصة. مين لعبة؟ اللعبة لا للزغبي. يلا اعطي باص، اعطي باص. شوت. ايوه حلوة حلوة يا رامي، حلوة. ولا حتى والله. شو رامي؟ لعب معنا. يعطيك العافية ابو جون، يعطيك العافية، يعطيك العافية. شوي شوي عليهم. برا يا خليل، برا. عليك على الموضوع دكتور، عليك على الموضوع. لا ايش خريم يعني. تمام تمام، ما دام راب المردويل في الموضوع خلاص انسى. هلا دور المؤسسات، كان دور عائلات سابقا، هلا دور المؤسسات. مش كلها مؤسسات. لا مؤسسات، جمعوا حالهم على اساس مؤسسات. كلهم من بيت سحور هذول؟ ايه كلهم من بيت سحور. تمام. يعني هي هذا البردويل الحين. بردويل مع الصالح مع مشغل الزغبي. لا طموح، كرت احمر. يلا مجد. على حساب الشباب هنا. مفاجأة الشباب.